ناس ربي لهينا بحوايجنا. صباح امين النور يا رب. صباح النور، اهلا صباح الانوار، رشرة الانوار، بونجور الناس الكل. تحيه للمستمعين الكل. كيما العاده كيما نهار اثنين شعلنا اياد عروسات. لا ما فماش عرس اليوم. فما عرس نحكي لكم عليه خونا مالك ان شاء الله كل شيء بالبركه. البدايه باش تكون بالانستغرام، وين شفنا البارح فيديو اسماء الفاري، من خلاله اعلنت اسماء انه تم عرض مراول سامي الفاري اللي صور بهم دليل كملك للبيع بسعر موحد 130 دينار كل سوا لا مارك. مع العلم انه المراول كلهم دو مارك، والغايه من بيع المراول هذا هو اعانه ودعم احدى الجمعيات بجهه مورنيك. نسمعوا بعضنا شنو قالت في الفيديو. تعرفوا ديلك بلاك يظهر لي الكل. تعرفوا مراول سامي les fameux t-shirts de Samy. Donc en fait, il a beaucoup de t-shirts, femme جديد, femme مش جديد, mais en tout cas tout est de marque. Et la famille Fahri a décidé tous ensemble انهم باش يحطوا en vente les vêtements هذوما de Samy avec un prix symbolique بالنسبه للماركات نتاعهم chez nous. فوالا 130 دينار. ما كملناش سمعنا الفيديو كامله. دونك 130 سعر موحد للمراول الكل في اطار اعانه ودعم احدى الجمعيات جهه مورنيك. بون انا جو بونس اللي هي حاجه خارقه للعاده. نعرفوا معناتها في العالم الكل فما سيت تراديسيون انه الناس المعروفين المشهورين الفنانين يبيعوا حاجات نتاعهم كسوا دي تيشيرت ولا لبسه ولا حاجات عندها فالور سامبوليك لمساعده جمعيات ولا منظمات انسانيه. دونك تدخل في الدور كاريتاتيف نتاع الفنانين. في تقديري انه سامي كي يطلق حاجه كيما هكا ما تنجم تكون كان حاجه ايجابيه، سورتو اللي هي ماشيه الجمعيه معناتها مش باش ياخذ الفلوس اللي هو. دونك حاجه باهيه. اكزاكتومون. نحكيو توا على فيديو زاد دارت برشا على الانستغرام، كانت بارتاجيتها نجله بن عبد الله. تغزروا لي قاعدتم. لا حبينا نستناو وناخذوا رايك تعدينا. معناتها البادره طيبه جدا بالرسمي. بقى انا ما نجمش نعمل هكاك. علاش؟ ما عنديش مراول هكاك. هاي حاجه اخرى هذيك، ولا انت خاطر ما نشرتش دليلكم لك مش دونك استناو لي كوستيم. بلا اسمع لي كوستيم راه مش بتاعي. راه لي كوستيم تاع جودي تو ماهوش للبيع. مش بتاعي شنو نبيع دخلني انا نلبس ونرجع خويا. مش بتاعي تاع الناس للناس. اصلا انا مازلت الصيف هذا ما خديتش حتى مريول. هي تنجم تلبس كوستيوم في البحر مش قاشنا باش نطلب سامي من بعد ما كان هو يسمع يعمل لك سوق. لا اسكو نلبسوا فرتاي ولا خلينا نحكيو توا على فيديو واحده اخرى دارت برشا على الانستغرام، كانت بارتاجتها نجله بن عبد الله في ستوري، واللي هي فيديو اللي صانع المحتوى عزيز شريف، وين شفنا الحاله المزريه لبحر حمنلف بوغانين. لون الماء كان اخضر بسبب الاوساخ والاهمال، والحاجه اللي شفناها في الفيديو زاده انه فما سلحفات ميته على الشط، يعني لا سكان الجهه ينجموا يتمتعوا بالبحر نتاعهم ولا الحيوانات زاده لقات حظها باش تعيش في البحر هذا. وحكايه البحر نتاع البوليو سود هذه ماهيش جديده، عندنا سنين توا نشوفوا في الحاله هذه، لكن بحر لونه اخضر كما شفناه الحقيقه اول مره نشوفوا بالحاله هذيك. وحتى الجمعه اللي فاتت فما برشا تصاور داروا في بحر وشط رادس اللي هما كيفاش شفنا الحوت ميت البرة على الشط، اللي مش معقول ومش مقبول. نسمعوا بعضنا الفيديو نحكي لكم عليها شنو قال عزيز الشريف بالضبط.